عليكم اعزائي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ الصحيحه لاباس نتوما ومعز عليكم؟ مرحبا بكم في قناتي وقناتكم نورا فاميلي. اليوم جيتكم بواحد الوصفه جديده وهي لي كريب مالحين. كاين اللي كيسميها لي كريب، كاين اللي كيسميها لي غاليت. درت هاد الوصفه هادي باللغه العربيه واللغه الفرنسيه باش كلشي ان شاء الله يفهم. الزوج ديالي هو اللي كيدير هاد الوصفه هادي الاختصاص ديالو، وبرزطته شويه في الكوزينه حيت هو ما كيبغيش اللي ديرونجيه ملي كيكون كيطيب. المهم انا درت الفورسين وقلت والو خصني نفيلمي هاد الوصفه هادي باش نتقاسمها معاكم. نتمنى تعجبكم. وقبل ما نبداو، الى عجبتكم لي فيديو ديروا لي لايك وما تنساوش تابوناو فضلا وليس امرا. يلا نبداو على بركه الله. Alors, voici les ingrédients pour faire nos crêpes. Enfin, c'est plutôt des galettes au sarrasin. Donc, 500 grammes de farine de sarrasin. Voilà. 2 cuillères à soupe de farine de froment, farine normale. 2 cuillères à café de sel. 2 gros œufs ou 3 petits. 25 centilitres d'eau. Et 1 litre de lait. Alors المقادير غادي نقولها دابا بالعربيه. دونك عندنا 500 غرام ديال الدقيق، ديال هذا الدقيق الاسود اللي ماشي دقيق كامل ولكن دقيق اسود كيستعمل خاصه لي كريب اللي كيكونوا مالحين. عندنا 2 معالق كبار ديال الدقيق العادي، 2 معالق صغار ديال الملحه، 2 بيضات كبار. الا ما كانوش كبار كناخذوا 3 صغيورين. 25 سنتيلتر ديال الماء كنعبروها بهذا الكاس لي غرادوي، والإطرو ديال الحليب. Alors la première étape, on va mélanger les ingrédients secs, c'est-à-dire la farine de sarrasin, la farine normale et le sel. دونك المرحله الاولى وهي كنخلطوا المقادير الجافه مع بعضياتها، الدقيق الكامل او بالاحرى الدقيق الاسود والدقيق الابيض والملحه. Alors là on a ajouté les 2 œufs et on rajoute l'eau en mélangeant. حنا لحنا دوك 2 بيضات في الوسط ديال الدقيق وكنزيدو عليها الماء وحنا كنحركو، كنبقاو نزيدو في الماء بشويه بشويه حتى كيتجمع لينا الخليط. Alors après avoir mélangé la farine avec de l'eau, on obtient une pâte compacte qu'on va délayer avec plus ou moins 25 centilitres de lait. فوالا مني حركنا الخليط ديالنا عطانا واحد العجينه اللي كتكون شويه قاصحه جا مع راسها، وتنزيدوا عليها اول حاجه 25 سنتيلتر ديال الحليب هي الاولى وكنحركوا. Alors maintenant que le mélange est bien homogène, comme vous voyez, on va diluer avec le reste du lait. دابا مني تجمعات لينا هاد العجينه بحال هكا اللي جا مع راسها، غادي نزيدو عليها الباقي من الحليب حتى تولي عندنا يولي عندنا خليط سائل. Voilà, la pâte est maintenant terminée. Là, comme vous voyez,
c'est bien homogène. Donc il n'y a plus qu'à laisser reposer. فوالا كيف ما كتشوفوا ها هو العجين ديالنا جا سائل بهذه الطريقه. كملنا الحليب كامل ودابا غادي نخليوها ترتاح حتى ديروها في الثلاجه، تغطيوها بالسيلوفان وتخليوها. Alors, on va commencer à cuire les galettes. Comme vous voyez. Maintenant que la pâte est reposée, donc on peut commencer à cuire. Après, c'est pas une obligation, hein. Vous pouvez commencer à cuire même si vous laissez pas la pâte reposer. Et voilà. ايوا نتوما كيف ما كتشوفوا بعد ما ارتاحت لينا لا بات غادي نبداو دابا نطيبوها. تنديروها حنا على هاد لا بيير اللي كطيب لي كريم. اللي ما عندوش يدير مقله ماشي بالضروره. من بعد كنديروا لا garniture. Alors on commence à garnir, on met du fromage et un œuf pour celle-ci. Après la garniture c'est au choix. Voilà, un petit peu de sel et du poivre. Donc كيف ما كتشوفوا هذه درنا ليها لا garniture ديالها، درنا فيها الفرماج، بيضه، الملح والبزار، وتنديروا شرائح ديال الدجاج المدخن ولا ديال الدند اللي عندكم. Après on met des lamelles de jambon de dinde fumé ou jambon de poulet, ce que vous avez. Voilà, on remet un petit peu de fromage encore au-dessus. فوالا كما قلت لكم البنات هذه راه اباراي خاصه بهاد لي غاليت ولا لي كريب ديال السكر، حتى هما دوك الحلوين حتى هما تيداروا فيها. اللي ما عندوش هاد الاله الخاصه ماشي ضروريه يديرها في المقله. Et voilà. Alors la touche finale du chef, la tomate cerise. Et voilà, c'est prêt. غادي نطيبوا دابا هاد لا كريب الثانيه اللي غادي نصايبوها بطريقه اخرى. وكما قلت لكم لا غارنيتور هي راه كتبقى على حسب الاختيار. انا كتعجبني بالصومون، كتجيب الصومون واعره، الصومون المدخن، ولكن راكم عارفين مع هذا الحجر الصحي ما كاينش، المهم ما واجدش المقادير وداكشي، كنديروا غير بداكشي اللي كاين، وكل واحد الاختيار ديالو واللي عنده. راه تقدروا ديروا كاشير، تقدروا ديروا بزاف د الحوايج، طون، كل واحد ويدير على حسب داكشي اللي موجود عنده في الدار. هانتوما تبعوا معايا كيفاش غادي نديروا لهادي. هادي غادي نديروا فيها شويه ديال لا موطارد، un petit peu de moutarde pour celle-ci. Mais un petit
des lamelles de pommes de terre qui sont déjà cuites et des knackis. عندنا شرائح ديال البطاطس اللي ديجا طيبه وصوتي في المقله بالزعتر والملحه والبزار والثومه، وكنديروا طريفات ديال السوسيس والفرماج. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا. Et voilà, la deuxième crêpe est prête. Voilà, bon appétit. يلا بالصحة والراحة. هانتوما اعزائي لي كريب كيفاش جاو، جربوهم وقولوا لي كيف جاوكم. صراحه كيحماقوا عليهم الدراري والكبار حتى حنا. المهم بالصحه والراحه، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.